السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعي الأوفياء لقناة عالم أم التوأم. وأول حاجة بغيت نبدأ بها اليوم وهي الصلاة والسلام على نبي الله عليه أفضل الصلوات والسلام. يا ربي ترحم الأخت مديحة وتوسع عليها إن شاء الله وترزقها جنات الخلد يا أرحم الراحمين. كيف كتشوفوا معايا اليوم جيت واحد الفيديو مختلف واللي هو على الأخت مديحة اليوتيوبرز مديحة، الله يرحمها ويوسع عليها والله يرزق أهلها ودويها الصبر إن شاء الله، وليداتها الله يرزقهم الصبر. المهم البنات والاخوان بغيت نشارك معكم واحد الفيديو، اخر فيديو ديال الاخت مديحه اللي كانت عيانه فيه لواحد الدرجة يعني ما تصوروهاش، كانت كتشارك المعاناة ديالها مع المرض. المهم بلا ما نطول عليكم ونخليكم مع اخر فيديو صورته الاخت مديحه. هذا الفيديو صورته قبل الوفاة ديالها. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى انه يغفر لها ويسمح لها. خليكم مع الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، خوتي خواتاتي اماتي الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بأتم الصحة والعافية يا ربي فين ما كنتوا داخل وخارج ارض الوطن. وكما العادة اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، عليه افضل الصلاة والسلام. غزالات ديالي امهاتي، سمحوا لي راني ما نعاودش لكم، شادني واحد السخفه. المهم جينا من الدار ليها الحمد لله، اللهم لك الحمد. بغيت ندير هذا الفيديو ضيفكم في الشهادة. بغيت ندير هذا الفيديو البنات. كنشوف التعليق بزاف، كيسولوني، وكاين واحد السيدة واحد الاخت بالاحرى هي اللي كتسول بزاف. خوتي خواتاتي كيف شفتوا في الفيديو بان الاخت مديحه الله يرحمها ويوسع عليها، يعني كانت الحالة الصحية ديالها صراحة كتبان متعبة بزاف، زعما عيانه بزاف صراحة، باينة عليها مسكينه، والله يرحمها والله يرزق داويها الصبر ان شاء الله، وليداتها الله يصبرهم، ونتمناهم الله سبحانه وتعالى انه يغفر ليها ويغفر لنا جميعا. والى اللقاء، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. كنتمنى الفيديو ينال اعجابكم، وما تنساوش ديروا les j'aime وتبارطاجيو وديروا اشتراك، اللي ما مشتركش في القناة يشترك. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ديروا les likes وبارطاجي. الى اللقاء فيديو جديد اخر ان شاء الله على قناة عالم ام توأم.